السلام عليكم، معكم وسام. جيت نحكي لكم قصتي وحكايتي من نهار اللي تزوجت. أنا تزوجت في سن صغير، تخطبت على 17 سنة ورحت لدار راجلي في 18. أنا تربيت عند خالتي، الأم ديالي كان ما شاء الله حنا كنا بينا 12 واحد، وخالتي كانت ما كتولدش، قالت لصقة ماما كل مرة تقولها عطيني شي واحد من ولادك نربيه عندي. هي كانت مسكينة عانت وقصات، عيات ما تجري وتجري في الطبيب باش ربي يرزقها بشي وليد ولا بنية، ولكن ربي ما كتبش ليها. أم ديالي كانت رافضة الفكرة، وخالتي ما عيات ولا ملات غادية جاية عند الأم ديالي كتطلب وكترغب وكتزاوق باش تعطيها شي بنية اللي تعمر عليها الدار. حنا كنا 12 في دارنا وهي كانت محرومة، وبقات الأم ديالي تشوف وتخمم وتشاور راسها وشاورت الأب ديالي، وفي التالي قالت نفرح قلبها لأنها قطعات ليها في القلب بكثرة ما كانت كل مرة كتجي وكتبكي وكتشكي. قالت غادي نعطيها وسام تربيها. النهار اللي عطاتني كانت في عمري عامين، غير فطمتني وجات خالتي داتني وفرحانة وطايرة بالفرحة. ديما كانت تعاود لي قالت لي هذاك هو أسعد نهار في حياتي. كانت دوزات 15 سنة وربي ما كرمهاش، دائما كانت تقولي انتي اللي عمرتي عليا حياتي وضويتيها لي. كانت كتهلا فيا لأبعد الحدود، وكانت دايرتني كتر من بنتها. كانت تقولي الأم اللي تربي ماشي اللي تولد. الصراحة أنا كنت حاقدة على الأم ديالي، محيت قلت له كان حتى أنا خلاتني في وسط خوتي كل معاهم غير الخبز الماء ونبقى حداها وحدا الأب ديالي. كانوا 12 هما، وحتى أنا كنت باغا داك الجو نلعب معاهم، وفكم ما ندور نلقاهم يلغاولي أختي. خالتي كانت ميسورة وما مخلياني ناقصاني حتى شي حاجة، وفاش كنت كنمشي عند الأم ديالي وكنشوف داك الأجواء، هما كانوا ساكنين في العربية، كان كيبقى فيا الحال. كنت نقول يا ريت حتى أنا تربيت هنايا مع خوتي ومع الأم ديالي، ولكن قدر الله وما شاء. تربيت مع خالتي ورباتني أحسن تربية، كان نادي ليها ماما وراجلها حتى هو كان ناديلو بابا. حليت فيهم عينيا، ما اعتبراتهم فعلا الأم والأب ليا. أما الأم ديالي اللي ولدتني كتجيني بحال خالتي، وكتجيني باللي تخلات عليا وسمحات فيا، كنحس بيها كتبغي خوتي كتار مني. أنايا قريت حتى التاسعة وحبست من الدراسة بحكم القرية اللي كنا ساكنين فيها ما كانتش فيها الثانوية، وخالتي كانت تخاف عليا حتى من الهوا، ما كانتش تخليني نمشي في الترونسبور لواحد المدينة ونكمل قرايتي. كانت عزيزة عليا الدراسة وكنت كنحماق عليها، وطلبتها ورغبتها وقلت لها خالتي غير خليني نكمل. قالت لي أنا كنخاف عليك وانتي أمانة عندي، ما نقدرش نغامر ونخليك تمشي وتجي وتقدري تعرفي على شي واحد ويضحك عليك. جلسي في الدار ونعلمك الشقة والحداقة والتاويل، واستناي النهار اللي غادي يجي نصيبك وتمشي لدار راجلك. المهم البنات درت برايها ودرت بهدرتها، حيت كانت عزيزة عليا وما نقدرش نكسر الكلمة ديالها. حبست من الدراسة وبقيت كنعاونها في الشقة والخدمة نتاع الدار، وعلمتني بزاف ديال الحوايج ما نسالهاش خيرها. حتى لواحد النهار كنت كنمشي عند جارتنا كنجلس معاها مرة، واحد النهار تقترح عليا قالت لي راكي جالسة في الدار، لما لا تجي تعلمي معايا الخدمة نتاع الكاطو وتولي تعاونيني وتعلمي واحد الصنعة اللي تفيدك في حياتك. أنا عجبتني الفكرة حيت كان عندي مع الدومين نتاع الحلويات، وبقيت كنمشي عندها يوميا. هي جارتنا ملاصقة الحيط على الحيط. أم ديالي ما منعتنيش نهائيا، قالت لي يا روحي هاد الخدمة زوينة، إلا ما غنازك تسترك وديريها في يدك، الأيام طويلة والزمان قدامنا وما عارفين أشنو مخبينا. بقيت كنمشي يوميا وبقيت كنتعلم من عندها نهار على نهار، وهي تقول لي راكي رجعتي معلم أحسن مني،
تبارك الله عليك، كان راسي خفيف والحاجة اللي وراتهالي كنهزها بسرعة، حتى لواحد النهار اللي غادي تجي واحد السيدة من العائلة ديالها وغادي تشوفني معاها، غادي تسولها وتقول ليها وسام واش مزوجة ولا مخطوبة؟ فاطمة الزهراء جاوباتها قالت ليها ما مزوجة مخطوبة، البنت باقا صغيرة يلا عندها 17 سنة، وهي تقول ليها حمقاتني لو كانت تبغي الأم ديالها تعطيهاني نجي نخطبها لولدي. قد غير تشوف فيها فاطمة الزهراء قالت ليها جربي عليك الله انتي ما خاسرة والو، روحي خطبيها ونشوفو إلا عطاتها لك القاطو على حسابي ما تضربولو حساب نهار العرس. وبقينا كنضحكو، انايا كنت جميلة اللي شافني كيشهد بالجمال ديالي، كنت طويلة والفورمة ديالي كتحمق وشعري رطب وعينيا قهويين. المهم البنات مشات ديك السيدة وبقيت انا وفاطمة الزهراء نكملو الخدمة ديالنا نهار على نهار، وفاطمة الزهراء تقولي راها مبرزطاتني السيدة راها باغا تجي تخطبك. قلت ليها انا ما عندي ما غادي نقول، الا كان الولد مزيان ومعقول لي مالا نتزوج انا ندير داري وندير وليداتي اخرتها زواج. قلت لي فاطمة الزهراء عندك الحق ما كذبتيش وسام، هاد الشي اللي كاين. جاني الفضول وكثروا الاسئله في راسي وانا نسولها، قلت لها فاطمة الزهراء قولي لي بعدا واش كتعرفي العريس شكون هاد سعيد الحظ اللي بغا يجي ياخدني؟ وهي تجاوبني قالت لي انا عارفو احق المعرفة، هو كيكون في فرنسا عايش تما ومرة كيجي هنايا للمغرب كيشوف الوالدة ديالو وخوتو، وراه باغي يتزوج وقال الام ديالو تقلب لي على عروسة، عليها فاش شافتك راه حمقت عليك وراه مبرزطاتني من التليفون كل مرة تقولي روحي سولي الام ديالها الا بغات تعطينا البنت نجيو نخطبوها، حيت فاش شافتك صغيرة خافت الا الوالدة ديالك ترفض. انا راه غادي نمشي عندها بلاتي ونسولها ونقولها لها الا بغاو لي مالا نرد لها الجواب ويجيو يخطبوا ان شاء الله خطوبة رسمية. قلت لها ان شاء الله سوليها وشوفي شنو غادي تقولك، ما كرهناش نديرو شي عراسية ونطلعو حتى حنا في العمارية. بقات كتضحك فاطمة الزهراء قالت لي ان شاء الله اللي فيها الخير الله يجيبها. وفعلا مشات سولات الام ديالي الوالدة بقات تقول لي راه اخرتها المراه تمشي لدار راجلها، ما احسن تزوجي مع حدك صغيرة وديري وليداتك وتكبريهم في جنبك. بقيت كنشوف حتى عييت وقلت ليها اللي درتوها انا موافقة عليها. وفعلا البنات جات الام ديالو وخطبتني خطوبة رسمية وهي كتسلم وكتعنق فيا وقالت لي من النهار اللي شفتك وانا بالعقل الحمد لله من الام ديالك وافقات وجيت نخطبك لولدي. الولد ديالها ما كانش هنايا في المغرب كان على برا، وراتني غير التصويره ديالو وقالت لي غادي نخلي لك النمره نتاع التليفون وتواصلي انتي وياه وان شاء الله دورك تفاهموا مع بعضياتكم. ولدي راه ما في حتى شي بليه، راه غير الصلاه والخدمه ديالو، وراه دائما يقول لي فاش غادي نتزوج غادي نجي نستقر في المغرب، راني جامع شي فلوس ندير شي مشروع ونبني هنايا داري ونجلس حسان ليا في بلادي. قلت لها خالتي انا ما عندي حتى شي مانع نجلس في بلادي، انا عزيزة عليا بلادي وإلا بغى ما كرهتش حتى انا نبقى قريبة للام ديالي، وفاش نبقى نطول منو نمشيو نضربو دورة تما للخارج ونرجعو. ايوا قالت لي الله يكملك بنتي بعقلك، حتى هو هاد الشي اللي راه ناوي عليه، هضري معاه وتفاهموا مع بعضياتكم وراه غادي يعجبك، لو كان شتو ماشي زين والله بنتي ما نجي نخطبك ليه، انا راني غير شتك حماقت عليك الحمد لله اللي وافقتو وجيت خطبتك. بقات كتهضر هي وماما وكيتفاهموا على الشروط وتفاهموا على الصداق وتفاهموا على كل شيء. الحمد لله داز داك النهار زوين والسيدة عجباتني، تبان مرا بعقالها ومرا متبتة وما سمعنا منها غير كلام الخير. فاش مشات هي انا هزيت التليفون ديالي ودخلت النمرة ديالو وتواصلت معاه، بقيت كنهضر معاه ونتعرفوا على بعضياتنا، يبان ليا انسان ظريف
ومعقول وما خاصو حتى شي خير، قالي راني جامع واحد المبلغ وإن شاء الله من مور ما نتزوجو غادي نبني الدار في المغرب وغادي نطلعك طبيعة الحال هنايا لفرنسا حتى نكملو دارنا ونكملو المشروع اللي راني باغي ندير ونرجعو نستقرو في البلاد، واش ما عندكيش مانع؟ قلتلو أنا راني ديجا قلتها للوالدة ديالك أنا ما عنديش مانع وما كرهتش حتى أنا نعيش في بلادي. دازت أيام وشهور وإحنا على تواصل مع بعضياتنا، صراحة حبيتو ودخل ليا لخاطري وليت كنحماق عليه، ما عمر ما كنت ننوي الحب يدير فيا قاع هاد الشي، هو أول شخص عرفتو في حياتي، قررنا النهار اللي غادي نديرو فيه العرس وكان موعدني باش يدير ليا عرس من أروع ما يكون، وفعلا كمل الوعد ديالو ودار لي عرس في واحد القاعة اللي كبيرة وقومو من جميع المستلزمات ديالو، داز العرس من أروع ما يكون، كل شي اللي كان حاضر تما بقى حل فمو، أنا طلعت واحد العروسة اللي قرطاسة وحتى هو كان جميل صراحة، حتى حاجة ما كانت معيباه، داني لواحد المدينة دوزنا 5 أيام فاتو غزالين دوك النهارات ودازو بسرعة البرق، ورجعنا عند الأم ديالو باش نعيشو معاها، هي كانت غير بوحدها ساكنة، هي وشيخي كان راجل كبير كانت مقابلاتو وولادها الآخرين كلهم كانوا متزوجين وبديورهم، قالتلو خلي معايا مرتك تونسني حتى إن شاء الله تصيب لها وراقها وتديها، قالها صافي واخا الأم ديالي ما يكون غير خاطرك، حتى أنا كانت تعجبني ديك السيدة كانت تجيني مرا ظريفة وكنت كنتعامل معاها بحال الأم ديالي، والصراحة كانت ناعمة المرأة ما عمرها ما قالتلي شي كلمة اللي ماشي مزيانة، كانت تعاملني بحالي بحال بناتها، وحتى شيخي كان دائما كيلغالي غير بنتي، وكانوا الصراحة حاطيني فوق راسهم، عشت معاهم بحال شي أميرة، راجلي سال الكونجي ديالو ورجع في حالاتو لفرنسا، أنا شحال بكيت وكنت ولفتو وما سخيتش بيه فاش مشى، دازت أيام وشهور وأنا بعيدة على راجلي، بعض الأوقات كنت كندوزهم عند عجوزتي وبعض المرات فاش نقنط كنمشي عند الأم ديالي حيت ما كانتش بعيدة علينا غير ساعة نتاع الطريق وكنت كنوصل، أما الوالدة اللي ولدتني فعلا ما كنتش كنمشي لعندها مرة في شحال، وحتى هي ما كانتش كتسول عليا ولا تدور فيا، أما خوتي خلاص ما عمرهم هزو حتى التليفون وعيطولي وسولو عليا وقالوا نشوف ديك ختنا، بحال إلا فعلا كنت بنت خالتهم ما كنتش ختهم، قالك اللي بعيد على العين بعيد على القلب، حتى أنا الصراحة ما بقيتش كنقلب عليهم ولا ندور فيهم، خليتهم على راحتهم وكل واحد واخد تقارو، أما الأم ديالي كنت كنمشي مرة في شحال نشوفها على وجه نقطة ديال الدم لوجه الله، واخا هي ما كتقلبش فيا أنا ما كنتش باغية نقطع الصلة معاها، خالتي كانت حنينة عليا غير نهار ما هدرتش معاها كتصوني وكتسول أشنو خصك أشنو درتي ومن درا شنو دارلك راجلك في الوراق واش مازال ما غادي تلحقي عليه، كانت واخدة همي بمعنى الكلمة، مشات أيام وجات أيام وغادي يجي النهار اللي غادي نلحق فيه براجلي، كنت فرحانة أسعد وحدة حيت غادي نتجمع مع راجلي على سقف واحد، كنت كنبغيه وكنحماق عليه، مشيت لعندو وفرح بيا وكبر بيا صراحة، ما جاب على ودي داك النهار ودار ليا أحسن استقبال، دوزت معاه وقيت زوين وكانت حياتنا كلها جميلة، طلبتو ورغبتو وقلتلو أنا باغا نخدم باش نعاونك على هم الزمان ونديرو دارنا إن شاء الله ونرجعو للمغرب، هو عارض الفكرة ما بغانيش نخدم، قالي بقاي في دارك معززة مكرمة وتربي في وليداتك، حتى أنا ما زدتش ناقشت معاه وما كبرتش الموضوع، قلت ما بغاش صافي نجلس في داري ونقابل وليداتي، أصلا ما غادي يخصني حتى شي خير، اللي بغيتها غادي يجيبها لي هو، وداك الشي اللي كان البنات
دازت أيام وأيام، واحد النهار لقى راسي حاملة، فرحت وعجبني الحال، قلت بعدا راني في الغربة غادي نجيب وليد ولا بنية اللي يونسوني، حيت هو كان كيمشي يخدم وكنجلس أنا لراسي في الدار والسيمانة كاملة وهو خدام، غير داك النهار نتاع الحد اللي كيجلس فيه كيخرجني، مرة عاد يخرجني مرة يقولي راني عيان، دوزت ديك المرحلة نتاع الحمالة وفاتت عليا، حيت كان جاني الوحم صعيب، جاني قاصح لواحد الدرجة كبيرة، مكنت نقدر لا ناكل ولا نشرب، تما عرفت بحق الغربة، ما كان حنين ولا رحيم ولا شي واحد يطلع ليك ويقولك شنو خاصك ولا شنو بغيتي نديرلك، هنا مبقاش عجبتني الحياة في الغربة، قلت يا ربي غير تحن علينا ونمشي للمغرب إن شاء الله ندير داري ونعيش مرتاحة مع راجلي، حيت الغربة صعيبة وما قدرتش نولف عليها، دازت الأيام بسرعة وربي رزقني بوليد، فرحت وطرت بالفرحة داك النهار ما ننساهش مادامني حية، عشت واحد الأجواء اللي أي أم تتمناها، الله يرزق كل مشتاق يا ربي، راجلي فرح بولدو وهنايا غادي يفرحني، قال ليا راني قلت لخويا يقلب عليه على بقعة أرضية تكون في شي موقع زوين باش نبنيو دارنا إن شاء الله، أنا فرحت صراحة حيت الغربة لا لا يعطيها حتى لشي مسلم، أنا ما عجبتنيش نهائيًا وما كنتش عايشة مرتاحة، كان عزيز عليا نشوف عجوزتي ونشوف الوالدة ديالي، وهنايا كان غير التليفون وما كانش يبرد لي داك الغالي اللي في قلبي، دازت أيام وأيام وإحنا عايشين بحال أي زوج مزوجين، مرة كنتناقشوا مرة كنكونوا مزيانين وتستمر الحياة، هذه هي الدنيا، حتى لواحد النهار وأنا نقرر نقنع الزوج ديالي باش يخليني نخدم، دابا قلتلو الولد ها هو كبر وخليني نمشي نخدم ونعاونك باش نكملو إن شاء الله الميني فيلا ديالنا ونمشيو نسكنو فيها ونرتاحو، حتى هو هاد المرة ما عارضش نهائيًا الفكرة وقبل، وبقيت كندي ولدي كنحطو في لاكراش وكنمشي نخدم غير في الميناج، اليوم على اليوم هادوك الفلوس دياولي ما كنتش كنقيسهم نهائيًا، كنت كنعطيهملو باش يزيد يصيفطهم لخوه ونبنيو دارنا ونمشي، الحلم ديالي الوحيد اللي كان عندي هو نرجع لبلادي، هاد الشي ما كنت باغية، الناس كتحماق على أوروبا باش يمشيو ليها، أنا ما كنتش مرتاحة فيها، نهار على نهار وأنا غير كنجري من مور الخدمة ونجي عيانة ومهدودة، وبقيت ما حيتي للدار ما حيتي للولد ما حيتي لراجلي، أنا بديت كنعيا ولكن خاصني نستمر ضروري، حيت كان خاص واحد 10 المليون باش تكمل الميني فيلا ديالنا ونمشيو ونرتاحو، كان كيصورها ليا حمايا كانت كتحمقني واخا ما كانتش كاملة ولكن كانت باينة نهار اللي غادي تكمل غادي تجي زوينة، هداك الشي علاش صبرت وتعذبت وقاسيت وعانيت حتى كملت ديك 10 المليون وصيفطتها لحمايا ودارلنا واحد الخدمة اللي نقية بزاف ديك الميني فيلا، كنقولو الله يعطيك الصحة وشكرا ليك بزاف من القلب، مشينا لدارنا وأنايا فرحانة وطايرة بالفرحة، تهنيت من أوروبا وتهنيت من تمارة، والحمد لله ولدي غادي يعيش في بلادو وغادي يعرف الدين ديالو أحسن من العيشة في أوروبا، المهم نهار اللي دخلت درت واحد الصداقة كبيرة منها أسبوع ومنها بعدا صداقة، جاو عندي الحباب والخوت والصحاب بقاو كيباركولي على ولدي وعلى الدار، كانت واحد الميني فيلا اللي ما يخرجك منها غير الموت، كانت باقا مكتوبة بالاسم ديال حمايا، بقيت على راجلي نهار على نهار أنا نقولو راه ضروري ما خاص الميني فيلا تولي بسميتك، كان كيقول ليا واه إن شاء الله واه إن شاء الله، اليوم غدا اليوم غدا والو ما مشاش يهدر مع خوه باش يردهالو في سميتو، حنا كنا غنصيفطو الفلوس ولكن ما كان عندنا حتى ورقة ولا دليل باللي تثبت هاديك راها في الملك ديالنا.
بقى راجلي غير يجري ويجري باش يقلب يدير شي مشروع باش نستقرو بمرة، حتى هو مكانش باغي يولي لفرنسا، كان فواحد الفترة غير كيمشي وكيرجع، حتى لواحد النهار اللي غادي بحدا خوه يقلبلو على واحد الكافي جاية فواحد البلاصة اللي زوينة، كاين يعني الناس غاديين جايين من تما وبلاصة يعني عامرة، وغادي يمشي يشريها ويبدا عاوتاكي في الإصلاح ديالها، وهو ناسي الموضوع نتاع الدار باش يكتبو في الاسم ديالو، دازت أيام وشهور والقهوة تقادات ولات حتى هي ماشية فيها الحركة على أتم وجه، بالنسبة لخوتي اللي مكانو لا يسولو ولا يدورو عليا ولاو عندي خطيبيطي، كل مرة جاي عندي واحد بولادو وبعيالاتهم، وحتى خواتاتي كيجيبو وليداتهم وكيجيو كيجلسو ياكلو ويشربو ويبقاو يقولولي سعداتك راكي عايشة قاع في هاد الخير. مهم أنا واحد النهار بقيت جالسة وكنخمم هاد الراجل قلت ما ناويش يمشي يكتب ديك الدار بالاسم ديالو، ودابا أنا راه عندي ولدي لو كان هاد خوه يتوفى واش غادي يعقلو عليا ولاد خوه ومرت خوه، خاصني ضروري ما نمشي نكتبها في الاسم ديالي. أنا راجلي هدرت معاه شحال من مرة كل ما نقولو روح كتب الدار بسميتك هو قاع ما مسوقليش، يقولي ماشي مشكل هاد المرة غادي نمشي، مرة الزوجة غادي نمشي، واحد المرة قاع تقلق عليا قالي مي راها في سميت خويا بحال اللي راها في سميتي، قلتلو شنو راك تقول شحال ضربنا ديال تمارة باش درناها، راه ماشي بين ليلة وضحاها نزلت علينا من السما، ما سوقليش. أنا واحد النهار كنت جالسة مع راسي وجاتني الفكرة باش نمشي عند حماية ونقولو يفوتلي الدار بالاسم ديالي، وفعلا البنات مشيت عندو وقلتلو بلي راجلي راه في خبرو وراه قالك بلي خصك تفوتهالي بالاسم ديالي، حيت حتى انا راني تمارت وضربت تمارة باش بنيناها، وراه كان موعدني راجلي غير فاش تسالي يديرها ليا كادو، هو ما قال حتى شي كلمة قالي صافي ما كان حتى مشكل. ايوا مشينا وبدينا في الاجراءات نتاع الدار باش ترجع بالاسم ديالي، وراجلي ما عنده حتى شي خبر، انا بقيت ساكتة قلت اللهم تكون عندي بالاسم ديالي وتمارة ديالي ما تمشيش باطل، وإلا صدق خوه يموت ولا يقدر يديها ونبقاو نشوفو غير بعويناتنا ونخرجو للزنقة، وولدي فين يمشي. هذاك الشي اللي درت، كنت مروقدة ديت الدار وكتبتها بالاسم ديالي وحماية وصيتو قلتلو بلا ما تولي تجبد الموضوع مع راجلي وتقولو شي حاجة، قالي صافي كوني هانية. وفعلا البنات حماية كان عند كلمته، عمرو ما جبد الراجل الموضوع ولا قالو شي حاجة، راجلي بقى على نيته، بقى غير لاهي وخدام في ديك القهوة ومشغول غير باش يجمع الفلوس ويزيد يدير في بلايص اخرين مشاريع اخرى. بقيت عايشة هكاك حتى نلقى راسي حاملة للمرة التانية، صراحة بقيت كنهز كفوفي للسما ونطلب ربي يعطيني غير شي بنوتة اللي تزين عليا حياتي مع هاد الوليد. دازت ايام وشهور وانايا متفاهمة انا وراجلي وعايشين مرتاحين ومهلفية، وعجوزتي كانت هاد المرة في جنبي فاش حملت ما خلتنيش راسي، هو اصلا جاني الوحم شوية صعيب ماشي كي المرة الاولى، ولكن فشاتني ما دارت على ودي. وحتى الام ديالي صراحة كانت كتجي وتطيب وتخليني انا مرتاحة وتشد ليا ولدي تدوشلو، علاش انا كنت باغية هاد العيشة نتاع المغرب تلقاي الحباب والصحاب اللي يوقفوا معاك. واحد اختي كانت دائما كتجي عندي وكنت كنتهلا فيها وهي ما كانش في حالها، وكنت ما نخلي ما نعطيها، وحتى بنتها خدات الباك ديالها وحبسات من القرايه ديالها ما لقاتش فين تكمل. انا بقى فيا الحال تفكرت الايام ديالي اللي يعني وصلت تاسعة وما زدتش نكمل قرايتي، وبقات فيا وانا نهضر مع راجلي قلتلو علاش ما نجيبوش مريم تكمل عندنا قرايتنا، بحكم كانت عندنا الجامعة في نفس المدينة اللي كنت ساكنة فيها. قال لي ما عندي حتى شي مشكل،
الدار واسعة وكبيرة، جيبيها تكمل قرايتها، منها تونسك منها بعدا تقرا. أنا الصراحة كانت باقية فيا وكانت عزيزة عليا، قلت لعل وعسى هي تقرا وتوظف وتعاون والديها، محيت أختي كانوا فقراء وكانت كتبقى فيا، قلت الحمد لله أنا ربي عطاني الخير وما خلاني مخصوصة حتى من حاجة، حتى أنا خاصني نساعد الناس وندير الخير بعدا في أختي، الناس المقربين أولى. عيطت لأختي وقلتلها قولي لمريم راه غادي تجي تسكن معايا وتبقى تقرا في الجامعة، وهي فرحات وجات لعندي وديتها وما خليت ما شريتلها، من الكسوة من المكياج، المهم أي حاجة هزت يدها عليها أنايا خلصتها، وجيت أنا وياها وبقات كتمشي تقرا وترجع وكانت مونساتني ومعمرة معايا الدار، حتى من راجلي مبقاش قادر لداك الصداع نتاعها. واحد الليلة هو يقول ليا أنا ما غاديش نقدر نعس هنايا راه كتغوت بزاف، والصباح أنا تبعتني الخدمة غادي نمشي نعس في البيت الآخر، هزو سادتو فراشو ومشى وأنا بقى فيا الحال. الصراحة أول مرة يبعد عليا، شفت حتى عييت وقلت ماشي مشكل راه عندو الخدمة الله يحسن عونو، أنا راني نقدر نولي ننعس نعطيها لمريم تشدها ونتكا شوية. ونهار على نهار وبنتي بدات كدير شوية عقلها، الحمد لله خاص المياه ترجع لمجاريها، ولكن ولات الحياة ديالي مشقلبة، ما بقيتش عارفة شنو اللي وقع ليها، راجلي تبدل عليا بزاف ولا واحد آخر بحال إلا عمري ما عرفت داك السيد، أي حاجة كيغوت عليا، ما بقاش داك التعامل اللي كان معايا حنين فاش عرفتو وكنت أنا هي المدللة عنده. الصراحة دخلني فيه الشك، بقيت نقول هذا الراجل ياك ماشي وحدة أخرى راها في حياته، دخلني الشك والوسواس وإحساسي بقى يقول ليا بلي راه عنده شي مرا أخرى، ونرجع ننعل الشيطان ونقول راه غير مع الخدمة والستريس عليها راه مسكين معصب. نهار على نهار أنا الشك كيقتلني، وكل نهار كنكتشف شي حوايج اللي ما كانوش في راجلي صراحة. وليت كنلاحظ كيهضر مع مريم غير بالعينين، وحتى هي ولات ما تمشيش للجامعة ديالها، رجعات مقابلة غير ضفارها وشعرها ووجهها كتصايب فيه بحال إلا غادية لشي مناسبة، وهي كانت جالسة غير في الدار. أنا فاش كنكون لاهية مع بنتي كنرضعها ونبدل ليها، هي كتنوض وكتوجد للسيد الفطور على حقه وطريقه وتحطوله، وكنت كنشوف شي تصرفات بيناتهم اللي غريبة، كنشوف شي نظرات بعضياتهم اللي حرقتني ودخلت لي الشك كتار من داك الشك اللي كان عندي. كل مرة نقول هاد الناس اللي راهم يديروا هاد التصرفات ياك ما راه بيناتهم شي حاجة، ونقول الله ينعل الشيطان واش مريم غادي ديرها، مستحيل مريم حتى تشوف فيه باقي غير دير معاه شي علاقة، محيط راجلي كان في عمره شي 49 سنة وهي كانت يلا عندها 20 سنة، كان يبان لي هذاك الشي محال واش يكون. انا كنت كنرد لعب في راسي وقلت بسبب هذا الاكتئاب اللي جاني هو اللي راه مخليني كنشك وليت واحد الانسانه اللي حساسه بزاف. ولكن نهار على نهار وانا نكتشف باللي السيده ما بقاتش تحط يدها في الماء سوى الا كان هو تما اللي كتنوض كتصايبلو شي حاجه ومن غيرها وتقول واش تعاوني ولا تشد عليا بنتي. قررت مع راسي وقلت والله حتى نقلب يا اما تليفونه ولا تليفونها، التليفون اللي جا بين يديا ما غاديش نمنع الفرصة، لانني لاحظت بزاف ديال النظرات وديال الكلام وديال الضحك والتكركر مع بعضياتهم، راه الانسان واخا تيكون حمار غادي يعيق بهم. المهم البنات واحد النهار دخلات هي تدوش وخلات تليفونها في البيت اللي مولفة كتنعس فيها، انا مشيت وهزيت التليفون ديالها ودخلت للواتساب ولقى النمرة ماشي نتاع راجلي، واحد النمرة اللي مغايرة داير عليها حبيبي. دخلت وقلت والله حتى نكتشف يعني شنو كاين، اراك الفراجة من دخلت ولقيت باللي راجلي داير واحد النمرة اخرى وهو اللي كيدوي معاها وكيهضر بينه وبينها، ما كان غير الحب والعشق والغرام، وحتى السيدة ما مقصراش من جهدها ولقيتو جايب لها واحد للا مولاتي سنسلة
كان كيشريها ليها عند السياغ ومصورها ومصيفطها في الواتساب. فهاد اللحظة الأرض تمنيتها لو كانت فتحات وتخشيت فيها، ما قدروش رجليا يحملوني من الصدمة. بنت اختي غادي تغدرني مع راجلي، ما بغيتش نستوعبها وما بغاتش تدخل لي نهائيا لعقلي. تصدمت، صورت داكشي كامل، كابتوريت ليكرون وصيفطو للتليفون ديالي باش نلقى الحجة والدليل ندافع على راسي، لأنني لقيت بيناتهم الحب والغرام والعشق والناس واصلين حتى للزواج. صدمة، دخلت الإنسانة لداري وكلتها وشربتها وكسيتها، وبنت اختي لو كان غير شي وحدة اللي برانية وغدرتني. سري انا اللي بغيت ندير الخير، عقلي بغا يتوقف، بغيت نبكي، بغيت نزكي، بغيت نغوت، بغيت نمشي نهرس على هداك الباب نتاع الدوش ونجرجرها من شعرها كيما كانت في الدوش ونرميها للزنقة ونشوهها قدام الجيران. ولكن بقيت نقول الله ينعلك الشيطان، ما غاديش تشوه غير هي، غادي يتشوهوا حتى وليداتي لأنه تا هو راه باهم. بقيت كنصبر راسي براسي، ما بغيت نهضر معاها ولا نتكلم. بقى يقول لي واحد الراس راه تمشي ترتكبي فيها شي جريمة وتدخلي للحبس وتخلي وليداتك ما كان حتى اللي يقابلهم. صبرت، وخات انايا راه كنت واصله بيا العظم، قلت بالله ما جا هو وغادي نهضر معاه ونتكلم معاه، لعل وعسى نحلوها مع بعضياتنا حبيا. وخات ما كانتش تبان لي بلي غادي نخرج انا وياه سالمه. فاش جا ودويت معاه السيد في الاول نكار ضربها بنكره، غير انايا جبت له التليفون ووريتو السكرينات والسيد يتصدم، ما صب ما يقول. بقيت كنعاير، ما خليتلوش من المعيور اللي عمرو ما سمعوا مني سمعوا داك النهار. يا الشماتة، يا الخاين، يا الغدار، لأنها فعلا كانت حرقة في قلبي، والنهار كامل وأنا نستناه. يعني فجة فشيت فيه الغليل ديالي، بقى كيطلب السلة بلا عنب، بقى كيبوس الرجلين، غير سمحي ليا وعمري ما نعاود. هي اللي غراتني وهي اللي كانت كدير شي تصرفات اللي خلاتني نهضر معاها. اما انا كنبغيك انتي وكنحماق عليك وما عمري ما فكرت نخونك، راكي عارفاني 10 سنين هادي. ياك لقيتي عليا شي نهار شي حاجة ماشي هي هاديك، عمر ما شفت في شي وحدة من غيرك. هذه هي المرة الأولى والمرة الأخيرة. أنا غير هو كيهدر وأنا كنزيد نتعصب، ما حسيتش مع راسي حتى مشيت لعندها وبقيت كنعاير فيها قدامه وقلت لها انتي وياه خاينين وغدارين، انا ما عندي ما ندير بكم، بزوج بكم تخرجوا عليا من هاد الدار. راجلي تصدم، بقى غير كيشوف، قال لي كيفاش نخرج من هاد الدار؟ الدار داري وانا مولاها، ما عندي فين غادي نمشي، الا ما عجبكش الحال نتيا اللي خرجي. قلت له راك غلط، الدار راها داري وبسميتي، وإلا ما تقتنيش نجبد لك الوراق. بقى حل فمو مصدوم، بقى غير كيشوف، قال لي الدار باقا في سميت خويا. قلت له كانت في سميت خوك، اما دابا راه 5 سنين باش رجعتها بالاسم ديالي. الراجل بقى كيغوت وغادي يسخف من الصدمه. انايا وريت له الوراق الاصليين كنت دساتهم، وريت له غير فوتوكوبي، هو شافهم الراجل وتاكد، وتما عاد بقى كيجدب وكيندب. انا قلت له هز عليا شطيطك وما تباتش عندي هنايا، اللي خان مرة يخون 10، ما عندي ما غادي ندير بيك. صراحة علاقتي كانت براجلي زوينة، ولكن فجات مريم دمرتها، ما بقيتش حاملاتو ولا قابلاتو، كرهتو لواحد الدرجة فوق ما تخيلوها. عيشني في الشك وفاش يعني تيقنت باللي بنت اختي كون غير شي وحده برانيه وبعيده عليا يمكن نقدر نستمر معاه ونسمح له، ولكن دابا والله ما قدرت نسمح له. هو مشى في حاله وانا بقيت في داري مع وليداتي. وعجوزتي الصراحه فاش كسبات الخبار ما بغاتش عليا وما خلاتلوش من المعيور، قالت له عندك ملاك على وجه الارض، خدمت معاك ودمرت معاك وحتى وقفتوا نتا وياها على رجليكم وفي التالي تخليت عليها. هو بقى كيصيفط لي الناس ويطلب ويرغب فيا باش نرجع له، ولكن انا دائما كنت رافضه. قلت بحال والو غادي يبغي ينتقم مني وغير يدي لي الدار ويخليني في الزنقه انا وولادي.
خالتي طلبات ورغبات فيا باش نسمحلو، قالتلي قاع الرجال كيغلطو، سمحيلو وخلي ولادك مجموعين مع باهم. ولكن انا الصراحة ما قدرتش نهائيا نسمحلو، ومن تما حلفت بنت اختي واختي وخوتي كاملين الاخرين ما يدخلوا عندي لداري ولا نستقبلهم، حيت كرهتهم بسببهم اللي صرا ليا هاد المشكل. كانوا في الاول ما يعرفوني ما يعقلوا عليا، حتى مسك عليا الله ووليت ميسورة، عاد رجعوا كيقلبوا عليا. الانسان كيبغي غير مصلحته، ودابا فاش جات فيا الدقة حتى واحد ما سول عليا وقال شنو خاصك اختي. الله ياخد الحق في بنت اختي اللي دمرات ليا حياتي ويتمات وليداتي وخلاتهم بعاد على باهم، ما نسمح لهاش الى يوم القيامة. انسان عمرو ما يدير الثقة، واللي يدير الخير يديرو في دارو وفي وليداتو. انا دابا راني حايرة ما عرفتش واش نسمح لراجلي ونرجع الامور شوية بشوية، المياه ترجع لمجاريها، ولا ندفع الطلاق ونتهنى منه، لان خانني مرة يقدر يخونني زوج وثلاثة وربعة. الراجل الا تعود على واحد الحاجة وصبرتيلو غادي يزيد يتمادى. بغيتكم تنصحوني لو كان كنتو في بلاصتي شنو غادي ديروا؟ خليولي تعاليقكم، انا غادي نقراهم كاملين. هذه هي قصتي وهذه هي حكايتي، حكيتها لكم العبرة. ما عمر اختي ما تدخلي شي واحد لدارك، لو بغيتي ديري الخير ديري غير في وليداتك وفي راجلك بركة، لا يصرالك كيما صرالي انايا. انا بعدا الحمد لله كنت قافزة، ديت بعدا الدار وخرجت بعدا بأقل الخسائر. اما لو كان بقيت نستنى اليوم غدا لو كان هزني الماء وصفق عليا الحوت وخرجت يد الفوق ويد لتحت، ووليداتي غادي يبقاو يتشردوا. وخات نولي الغربة ونمشي لفرنسا، ولكن انا ما حاملاش ديك البلاد وما غاديش نرتاح فيها. اللهم لك الحمد على كل حال، نحمد ربي ونشكره ونطلب ربي يفرجها عليا. أحبابي الكرام، انتهت قصة اليوم، نتمنى تنال إعجابكم وتاخدوا منها العبرة. ما كنحكيوش القصص غير باش كنستمتعوا وكندوزوا وقيت، كنحكيوهم اللي تاخدوا منهم العبرة وتستافدوا من تجارب ناس مروا من هاد الحياة. اللي بغات تحكي لنا قصتها وتشاركها مع المتابعين تواصل معايا عبر الواتساب، خليت لكم النمرة في صندوق الوصف وأنا نحكيها بصوتي إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه يا أغلى متابعين، ما تنسونيش باللايك والبارتاج، وإلى اللقاء فيديو قادم إن شاء الله.